السلام عليكم إخواني المشاهدين، مرحبا بكم معنا مرة أخرى في درس جديد. كما وعدناكم في الحلقة الماضية، عملنا واحد التسلسل ديال لي تيراجوفيد اللي هي تري امبورطون. عملنا تيراجوفيد اونيك، عملنا تيراجوفيد اميليوري. اليوم ان شاء الله تيراجوفيد اوتوماتيك. اذا على بركة الله غادي نبداو نشوفوا الشيما ديال تيراجوفيد اوتوماتيك، لان هاد لي شيما هادو يعني مهمين بزاف بزاف بالنسبة للمبتدئين وبالنسبة للإنسان اللي باغي يتعلم، يعني غادي يستفد منها مستقبلا. إذا بالنسبة للتيراجوفيد، إلا جيتي تشوف هاد لي شيما تقريبا كاملين بحال بحال، نفس السيستيم، نفس الشيما دو كوموند. كاين الاختلاف غير في لي كونتاكت، كاين الاختلاف في لا ريغولاسيون و في السيكوريتي. يعني كيبقاو ديما لي زورغان هما المشكل اللي كيتبدل وهو الفونكسيونمون و لي بلاص ديال لي كونتاكت. اذا على بركة الله ديما غادي نبداو بالفاز. الفاز ديالنا هو هذا، الفاز ديالنا هو هذا لو فاز. توجور غادي نمشيو للبوزيسيون مارش، بوزيسيون مارش 3 4. بوزيسيون مارش غنمشيو لا هوت بريسيون، هوت بريسيون بواحد. غادي نمشيو من بعد من لا سورتي ديال لا هوت بريسيون غادي يمشي التيرموستا بجوج. من تما غادي نمشيو لا سورتي ديال لو تيرموستا غادي يمشي فيغ الكتروفان. كما شفنا في الحلقة الماضية كتجبر هنايا كا ان، ولكن ها وقع له شونجمون. اذا دابا هنايا فان الكترومagnétique، فان الكترومagnétique ou bien Y1 هي هادي. الا مشيتو لأونيك غادي تجبرو هنايا كا ان، كيتحكم في لي كونتاكت ديال كا ان صغارين. دابا تبدل السيستيم ولا عندنا الكتروفان هنايا، لان اونيك ماشي هو اوتوماتيك. من لا سورتي ديال لا هوت بريسيون غادي نمشيو لا سورتي ديال لا هوت بريسيون غادي نمشيو لا باس بريسيون. لا باس بريسيون ici B3. غادي نمشيو protection ديال لو groupe, le compresseur et le ventilateur de condenseur. غادي نجيبو للرولي ديالو هنايا F1 95 96. هادي لا بوبين ديال كونتاكتور دو كومبريسور هي A1 A2 KM1. هادي ديال الكومبريسور.
الكمبريسور الكوندنسور كيتسمى جروب لو جروب لو كوندنسور لو كومبريسور هذا هو بروتيكسيون ديالو ان سور رولي تيرميك صافا. اذا شنو باقي لنا هنايا؟ باقي لنا ليفابوراتور المبخر لي فونتيلو دو ليفابوراتور هما هادو كائم ا صغيره كتكوموندي هادي كائم ان كبيره هادي كتكوموندي هادي نعملو له لا بروتيكسيون ديالو تيرميك 95 96 if 2 ديال ليفابوراتور ونعملو لا بوبين كائم 2. اذا évaporateur évaporateur هذا هو évaporateur هذا هو الكونتاكتور ديالو رولي تيرميك. هذه هي الشيمة ديال العنوان تيراج وفيد اوتوماتيك. هذا هو العنوان ديال الدرس تيراج وفيد اوتوماتيك. اذا كما كتشوفوا اخي المشاهد اخي المبتدئ كنعملو بوزيسيون مارش اغي غي كنشعلو هاد لو بوطون كنسدوه كوم سا لو كورون باس à la haute pression à l'entrée de la haute pression كيخرج من لا هوت بريسيون كيمشي لينا للتيرموستا كيكون مشدود حتى هو. اذا كتفونكسيونا الكتروفان على شكل هاد نعاودو نشرحو. كيكون عندنا التيود النحاس في لانستالاسيون كتكون فيه الكتروفان مركبه بحال هيدا. الروبيني خدام بالضوء كتخدم 220. عندها واحد بلونجور هنايا كتخدم بالشون مانيتيك. عندها واحد بلونجور هنا اون فوا يدخل لها الكورون كتحبس لينا الغاز. اون فوا كتحيد لها الكورون كتطلق لينا الغاز باش يمشي في هاد لو سونس. وانا ديما كنهضر كنغلط كنقول الغاز الكتروفان ما كتخدمش بالغاز، اعتذر، كتخدم لا ليني ليكيد حيت هي كتكون في لا ليني ليكيد. فاش كنا كنتعلمو كتبقى الغاز وبقات لينا في الراس الغاز، اما هي في لا كوندويت ليكيد هو اللي كيدوز من هنا. اذا سدينا هادي الكتروفان غاد سو فونكسيون يتيكسيتي. الوغ الغاز غادي يطلق لينا الغاز غادي يدوز غتفتح بلونجور افيك شون مانيتيك لو ليكيد باس. اذا فاش غادي يدوز الليكيد à l'entrée de détendeur et l'évaporateur, la pression augmente. La pression augmente la conduite d'aspiration. Les موجود فيه la basse pression augmente peu à peu حتى كيتسد هذا الكونتاكت. فاش كيتسد هذا الكونتاكت هذا كيتسد بلا بريسيون ديال الالكتروفان. فاش كتطلق لينا الغاز كيمشي بواحد السرعه وبواحد القوه وكيدي معاه لا بريسيون اللي غادي تسد لينا هاد الكونتاكت. واخا يكون يعني تري بويسون غادي تسد داك الكونتاكت حيت لانستالاسيون فريغوريفيك ديال لي شون فرواد فيهم لا بريسيون الا اللي ما كيعرفهاش راه فيه لا بريسيون مجهده كتسد لينا الكونتاكت. غادي تسد لينا هاد الكونتاكت. الوغ كيسكيل باس le courant passe à 95-96 protection de la surcharge relais thermique de la bobine de KMA de groupe compresseur et la condenseur. غادي excita la bobine KM1 و الفونتيلاتور ديال الكوندنسور غادي يخدموا مع بعضياتهم. اون فوا غادي excita KM1 كبيره غادي تسد معها هاد KM1 صغيره. اون فوا توقف هادي غادي تفتح هادي غتسد هادي غادي تسد مع هادي.
اذا لو كورون غادي يدوز لينا من هاد الجهه هادي، ها هو الجروب. لو جروب سا فو دير لو كومبريسور اي لو كوندونسور كيخدموا مع بعضياتهم، ان سور رولي تيرميك تاع بروتيكسيون. فاش غادي تسد لينا هادي غادي دوز على لا بروتيكسيون دو ليفابوراتور، لان المبخر ليفابوراتور عنده لي فونتيلو. لي فونتيلو يقدر يكونوا خدامين ب 380، يقدر يكونوا خدامين ب 230 فولت، سا ديبون. الوغ خصنا بروتيكسيون ديالو الرولي تيرميك. اذا كيدوز لو كورون لحماية لا بوبين دو كونتاكتور ديفابوراتور. ليفابوراتور سو فونكسيون، اذا توس اون مارش، توس اون مارش، كلشي خدام. عندنا لو تيرموستا، عندنا لو تيرموستا كونترول لا تمبيراتور كي تيتانت دون لا شامبر. يعني اون فوا غادي توصل لا تمبيراتور que nous avons désiré, par exemple on a moins 10, par exemple moins 10 dans la chambre، وصلت ناقص 10 في الترمومتر، وعندنا ترموستا مغيقل يريقلي على هاد ناقص 10 سوكوب. اذا غادي يحيد لينا لاليمونطاسيون دو لانستالاسيون، غيحيد هاد الكونتاكت. اذا فاش غيحيد الكونتاكت لو تيرموستا كيسكيل باس، الكتروفان غادي يفقد الفاز، غيوقف. اذا بلونجور غادي يهود، هاد بلونجور غادي يسد لينا الغاز هنا، لان حيدنا له الفاز، بقى عنده غير النوتر. الفاز تحيد، حيدوا له الترموستا، وبالعاني حيدوا له باش يحبس الغاز. يعني الترموستا كيهضر مع الكتروفان كيقول له حبس الغاز، راه درجة الحرارة وصلت. فاش كيحيد له الفاز كيسكت الكتروفان والناغي. اذا غير كيوقف الكتروفان والناغي كيحبس لينا الغاز. كيسكيل باس لا باس بريسيون ديمينو، لان لو كومبريسور اسبير، لو كومبريسور كيجبد له غاز اللي كاين في لا كوندويت داسبيراسيون، كيخزنو في الريزيرفوار، في الريزيرفوار وفي الكوندونسور، كيعاود يجبد مره ثانيه. ما كيجبرش تمايا لا كونتيتي ديال الغاز بزاف، حيت كينقص شويه بشويه، وكيهبط مع هاد لا باسكول، هاد لو كونتاكت دو لا باس بريسيون كيهبطها، كيحيد له الكونتاكت، كيتفتح، كيتفتح لا باس بريسيون. فاش كيتفتح لا باس بريسيون كتوقف كائم ان لو جروب، لو كوندونسور اي لو كومبريسور كيوقفوا مع بعضياتهم. اون فوا توقف كائم ان كتفتح هادي كيوقف معاها ليفابوراتور. اذا اخواني المشاهدين كنظن العمليه سهله بالنسبه للمشاهدين، بالنسبه اللي باغي يتعلم، المبتدئين والجامع، لما لا. العمليه سهله، واللي تبع معنا هاد التسلسل ديال لي تيراجو فيد اونيك اميليوري اوتوماتيك، وباقي كاينين اخرين نجيبوهم شي حلقه جديده ان شاء الله، يقدر ياخذ واحد المعلومه ويستافد، ويجيلو هادشي في المستقبل غيجيلو ساهل. وفي نفس الوقت بالنسبه لي في الدومين هاد لا كوموند تري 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 امبورطون. في الاول راه صعيبه بزاف، فيها شي حاجه الحريق دراس، ولكن الانسان الا صبر غيوصل ان شاء الله. الى هنا اخواني المشاهدين، في امان الله.